مين فيكن ما بكز على اسنانه؟ بما انه السبب الرئيسي للكز هو الستريس، على الارجح اغلبيه العالم صاروا هالفتره بكذوا. اليوم رح اقول لكم شو الطرق يلي بتساعدكم لتحلوا هالمشكله. اول شيء مفروض تاخذوا المغنيسيوم، بس مش اي نوع مغنيسيوم. المغنيسيوم سيترات هو الانسب ليخفف هالمشكله. هيدا المغنيسيوم موجود بكتير انواع من الاكل، مثل بذور الشيا، سالمون، بينات باتر، ناتس. تاني شيء لازم تعملوا مساج للتمبورال يلي موجود فوق الدينة 5 مرات مثل عقارب الساعة، و5 مرات عكس عقارب الساعة. وللمساتير يلي موجود تحت الدينة كمان 5 مرات مثل عقارب الساعة، و5 مرات عكس عقارب الساعة. التزموا بهيدي الحركة لمدة شهر، مفروض تحسوا بتحسن. آخر شيء لازم تزوروا دكتور الأسنان ليعملكن النايت جارد. كتير مهم تلبسوه كل يوم خلال فترة الليل